السلام أحبائي، وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم واحد الكاطو جاف اقتصادي وراقي صدقوني بزاف بنين. مكونات تاعو جد بسيطة موجودة في كل بيت. جوز بسم الله للمقادير. طريقة التحضير في نفس الوقت. هنا عندي في إناء 125 جرام تاع زبدة. بالنسبة للزبدة أني ذيبتها، يعني مذوبتها في الميكروون ولا ذوبوها في بالماء كيما حبيتو. قلت لكم 125 جرام. وعندنا زوج فرماج، يعني الفرماج وش يكون عندك في الدار زوج حبات تاع فرماج كيما تشوفوا، ونص كاس تاع سكر كلاص. نخلطوهم بيا حتى يولينا يندمج لنا كامل الخليط، يولي لنا كريمي كيما تلاحظوا هنا في الصوره. ومن بعد نديروا الفرينه تاعنا. بالنسبه للفرينه يعني دوك نعطيها لكم بالميزان باش ما تغلطوش وتجيكم الكاطو تاعكم بنين. كيما تلاحظوا هنا درت مورفه صغيره تاع لافاني، اللي عندها ليكيد دير ليكيد، اللي عندها غبره دير غبره نورمال. وبالنسبه للفرينه قلت لكم عندنا هنا 300 غرام، يعني 300 غرام تاع فرينه مغربلتها زوج خطرات. بالنسبه للفرينه هنا البنات ما داتليش 300 غرام، نتوما حطوا 300 غرام ما يعادل جوج كيسان ونص. ولا تشوفوا يعني ما ديروش قباله ديروا 300 غرام قباله، يعني في الخليط تاعكم تدريجيا حتى تلم وتولي عجينه. طيب يعني وليت لكم شحال قعدت لي الفرينه، يعني درت لي حوالي 250 غرام تاع فرينه بالضبط كما تشوفوا هنا. وكنحلوها عادي ونديروا طوابع تاعنا واش يكون عندك متوفر ولا واش تحبي نتيا. انا درت بهذا المول، نتوما ديروا المول اللي حبيتو. قطو بزاف سهل اقتصادي صدقوني جاب بزاف بنين. وبالنسبه للمقادير هذا تخرج لك 22 حبه بهذا المقياس تاع الطابع اللي درتو انا. كما تلاحظوا دوك نكملهم كامل بهذه الطريقه. دوك نديرهم يعني مباشره ندير لهم المعجون ولا لاغوم اللي درتو انا تاع لي فرانس، وريت لكم يعني كما درتو في البريوش، عفوا في خبز سويس. هذايا بزاف بنين البنات صدقوني بزاف بنين، شغل فخوي ميكس ما فيها حتى اضافه. قلت لكم هاوليك حوسوا عليه في اليوتيوب تصيبوه ولا في الجوجل تصيبوه. شوفوا القوام تاعو بزاف بنين ويجي هايل فريمون جا هايل. دوكا قلت لكم ديروا مباشره فوق الكاطو تاعنا كما تلاحظوا بهذا الشكل. كما تلاحظوا بعد ما كملناهم بهذا الشكل انا حندير اضافه واحده اخرى تحبوا ديروها، تحبوا يعني تيفيتيوها كيما حبيتوا. انا عندي هنا لوز ايفيلي راني حنديروه هكا من فوق كتزين حاجه خفيفه بهذا الشكل. بعد ما كملتهم دوك نديرهم مباشره يطيبوا على درجه الحراره تكون 160. مده الطهي تاعها تكون ربع ساعه، يعني تشعلوها غير من تحت ما تشعلوش من الفوق. ونوريه لكم كيما تشوفوا في الكوشه. بعد ما طابوا دوك نزينهم تزيين خفيف. شوفوا يا البنات انا خيطوا تحميره خفيفه. دوك نوريه لكم ان شاء الله في طبق التقديم. هذا هو الشكل النهائي، ان شاء الله يكون من اعجابكم. وما تنساوش ديروا لي جيم وابوني ورنة الجرس باش يلحقكم كل جديد. وتهلاو في روحكم وسلام.